متقاعدة من مدينة سيغوبيا فقدت معاشها لأن ابنها مسجل في عنوان منزلها. يجب معرفة السبب. هذا ما قرره بالفعل المحكمة العليا للعدل في كاستيا وليون. إذا كانت الوحدة الاقتصادية للأسرة تتجاوز 30,000 يورو من الدخل السنوي، فيتم سحب المعاش غير المساهم. تلقت معاشا غير مساهم بين 2015 و 2023 بقيمة نحو 23,000 يورو، وهي مطالبة اليوم بإرجاعه. وهذه معاشات صغيرة جدا، حوالي 6 يورو فقط. نصبح بلا شيء ولا نستطيع بلوغ نهاية الشهر. بدأت المشكلة سنة 2020 حين قرر ابنها تسجيل نفسه في عنوان منزلها، مما جعل دخلهما المجموع يتجاوز السقف المسموح به. الوضع معقد بزراف، صح، وهذا بالضبط هو جوهر الحكم. السجل السكاني، هي تقول بأن ولدها ماكس كينش فعلا تماك. قدمت مشوفات بنكية وعمليات شراء لإثبات ذلك، لكن المحكمة ترى أن هذه الوثائق ليست دليلا كافيا. هذه ليست وثائق موثوقة وكانت نسخا مصورة. وأخيرا فايرتوديس هو اسم المتقاعدة، رغم محاولتها إثبات أنهم لا يشكلون نواة عائلية وأنها لا تستفيد من دخل ابنها، إلا أن الإخوان هاد السيدة الإسبانية المسنة للعمر ديالها 67 سنة حيدوا لها المعاش الغير مساهم في الضمان الاجتماعي والمعروف بلا بنسيون نون كونتريبوتيفا. هاد المساعدة أو هاد المعاش هو فقط عبارة على مساعدة ديال 564 أورو كيعطيه الضمان الاجتماعي للناس اللي خدموا قل من 15 سنة. هاد السيدة هذه حيدوا لها المعاش ديالها لأنها ارتكبت واحد الخطأ، وهذا الخطأ هو شهادة السكنة. بطبيعة الحال هاد السيدة هذه دارت شهادة السكنة الابن ديالها وجا سكن معاها وهو خدام. الضمان الاجتماعي حيد لها المعاش ديالها ورقمها باش ترد 23,000 أورو، لأن الضمان الاجتماعي كيعتبر هذا تحايل على المؤسسة، كما طرا مع هذيك المغربية اللي ذكرناها في الفيديو السابق اللي طلعات كتبكي وكتقول بأن الضمان الاجتماعي رخم عليها وعطاها غرامة مالية ديال 3000 أورو و19 سنتيم و 2581 كانت. علاش واحد برا ديال 2019 ديال واحد العربي كنت خدامه معاه، باش خايبه الخدمه مع العرب، باش خايبه الخدمه مع العرب، باش خايبه الخدمه مع العرب في هاد اوروبا هادي. وها علاش ديما كنقول لكم خدموا، ما تبقاوش تحاسبوا مع الضمان الاجتماعي. جيتي لاسبانيا باش تخدم وخدم صاحبي، جيتي باش تقرا وقرا وما تضيعش الوقت ديالك. شحال من مهاجر من بعد واحد المعاناه طويله حصل على الاقامه والعمل، ومن بعد كيطلع في اللايفات وكيسول شحال خصني نخدم من شهر، شحال خصني ندخل في الضمان الاجتماعي. وخدم صاحبي، علاش كتسول؟ خدم. عمر الضمان الاجتماعي باش ما تطيحش في الخطأ اللي طحت فيه هاد الإسبانية المسنة اللي حيدوا لها التقاعد ورغموها باش ترد 23,000 أورو. في هذا الفيديو غادي نطرقوا النوع ديال التقاعد اللي كانت كتخلص هاد السيدة الإسبانية العجوز والخطأ اللي ارتكبته باش الضمان الاجتماعي حيد لها التقاعد ديالها، رغم أنها مشات ورفعات دعوة على هاد المؤسسة هذه، لكن القاضي حكم لصالح الضمان الاجتماعي وحيدوا لها التقاعد ديالها ورغمها ترد 23,000 أورو. يعني من نهار دارت شهادة السكنة للابن ديالها حتى النهار مشى. أنا كنبارطاجي معكم تجارب ديال الناس وكنحاول نسلط ما يمكن الضوء على الأخطاء اللي كيرتكبوها باش ناخذوا منها حنا العبرة وما نرتكبوش نفس الأخطاء اللي ارتكبوها هما. إذا كنتي كتشوفني أول مرة، عندي مواضيع فيما يخص التقاعد، فيما يخص الضمان الاجتماعي والشغل هنايا في اسبانيا، فما تبخلش علينا بواحد اللايك وتابونا معنا في القناة. أنا عزيز الإدريسي وهذه قناة استشارات عزيز. بعض الأحيان المواطنين اللي كيتخلصوا المعاش الغير مساهم في الضمان الاجتماعي، يعني لا خوبيلاسيون نو كونتريبوتيفا، كيتفاجئوا بأن الخلصة ما دخلاتش لهم الشهر، وهذا كيتسبب لهم في واحد الارتباك، وهذا كيتسبب لهم في واحد الأزمة اقتصادية، لأنهم مسنين
كبار في السن وما يقدروش يخدموا، وفقط المعاش ديالهم او باش عايشين هو هذاك التقاعد اللي كيدخلوا لهم الضمان الاجتماعي شهريا. لهذا الاخوان احنا غادي نطرقوا في هذا الفيديو الاسباب التي تؤدي الى الغاء المعاش التقاعدي الغير مساهم في الضمان الاجتماعي. لكن قبل خصكم تعرفوا بان هنا في اسبانيا كاينين جوج الانواع ديال التقاعد. اولا المعاش التقاعدي المساهم في الضمان الاجتماعي والمعروف بلا خوبيلاسيون كونتريبوتيفا. ثانيا المعاش التقاعدي الغير مساهم في الضمان الاجتماعي والمعروف بلا خوبيلاسيون نو كونتريبوتيفا. نبداو بالتقاعد اللي كيساهم في الضمان الاجتماعي يعني لا خوبيلاسيون كونتريبوتيفا. باش تحصل على هذا النوع ديال التقاعد خاصك تكون وصلتي لسن التقاعد اللي هو 67 سنه وتكون على الاقل خدمتي 15 سنه، او يكون العمر ديالك 65 سنه وتكون على الاقل خدمتي 38 سنه و6 شهور. ملي كتحصل على هذا النوع ديال التقاعد لا خوبيلاسيون كونتريبوتيفا الضمان الاجتماعي ما كيبقاش يسول فيك، ما كيبقاش يحاشيها ليك، ما كيبقاش تابعك. سير فين ما بغيتي، سكن مع من ما بغيتي، وعيش فين ما بغيتي. سير المغرب مثلا سكن تما وبقى عايش تما وتوصلك الخلصه حتى للدار وما عندكش غرام ديال المشاكل. لكن المشكل كاين في التقاعد الغير مساهم في الضمان الاجتماعي والمعروف بلا خوبيلاسيون نو كونتريبوتيفا. هذا النوع ديال التقاعد هو عباره على مساعده كتوصل القيمه ديالها حتى ل 600 الاورو وكيعطيها الضمان الاجتماعي الناس اللي خدموا قل من 15 سنه. وها علاش كنقول لكم خدموا عمروا الضمان الاجتماعي وما تبقاوش ناعسين. وكذلك كيعطيه للناس اللي عندهم اعاقه ديال اكثر من 65% والعمر ديالهم كيتجاوز ما بين 15 سنه حتى ل 65 سنه. باش تحصل على هذا النوع ديال التقاعد خاصك تكون على الاقل سكنتي في اسبانيا لمده 10 سنوات وتكون خدمتي قل من 15 سنه. بالنسبه للناس اللي عندهم اعاقه ديال فوق من 65 سنه فخصهم على الاقل يكونوا سكنوا هنايا في اسبانيا لمده 5 سنوات. ودابا علاش الضمان الاجتماعي حيد لهاد السيده المسنه الاسبانيه التقاعد ديالها يعني لا خوبيلاسيون نو كونتريبوتيفا؟ متقاعدة من مدينة سيغوفيا فقدت معاشها لأن ابنها مسجل في عنوان منزلها. نعم، شهادة السكنة. شهادة السكنة هي اللي زرفت هاد المسنة هذه. هاد السيدة هذه جابت ولدها ودارت لي شهادة السكنة معها، يعني دارت لي بادرونامينتو معها وهو خدام. هنا خصنا نطرقوا لواحد النقطة مهمة جدا. ملي كتبغي تدفع التقاعد الغير مساهم في الضمان الاجتماعي كيحسبوا لك الدخل ديالك إلا كنتي ساكن بوحدك، أما إلا كنتي ساكن مع عائلة اللي كنقسموها إلى جوج الأقسام. كاين فاميليا دي بريمير غرادو وعندها واحد الدخل اللي ما خصكش تعداه، وفاميليا دي سوغوندو غرادو وحتى هي عندها واحد الدخل اللي ما خصكش تعداه باش تخلص لا خوبيلاسيون نو كونتريبوتيفا. فالدخل ديالك ما خصوش يتعدى 7200 اورو سنويا. اما الا كنتي ساكن مع واحد فقط من فاميليا دي سوغوندو غرادو بحال الاخ او الاخت الجد او الجده او الاحفاد فالدخل ديالكم بجوج ما خصوش يتعدى 12000 اورو و236. اما الا كانت فاميليا دي بريمير غرادو وبحال اللي طرا لهاد السيده هذه يعني الابن ديالها فالمجموع ديال الدخل ديالكم بجوج ما خصوش يتعدى 30000 اورو. هنا الضمان الاجتماعي جمع الدخل ديال هذيك السيده اللي هو 7200 زائد الدخل ديال الابن ديالها اللي دارت ليه شهاده السكنه معها ولقاو بانهم تعداو 30000 اورو، وهنا حبسوا لها المعاش التقاعدي الغير مساهم في الضمان الاجتماعي ورغموها باش ترد لهم 23000 اورو من نهار دارت لي شهاده السكنه حتى مشى بحاله. فباش تبغي تدفع الدوسي ديالك وانت ساكن بوحدك فالدخل ديالك ما خصوش يتعدى 7200 اورو سنويا. اما الا كنتي ساكن مع واحد فقط من فاميليا دي سوغوندو غرادو بحال الاخ او الاخت الجد او الجده او الاحفاد
فالدخل ديالكم بجوج ما خصوش يتعدى 12000 اورو و236. وتخيلوا معايا لو هاد السيده هذه خدمات 15 سنه هنا في اسبانيا، ما غاديش يكون عندها هاد المشاكل كاملين. يجي الابن ديالها يتبادروني معاها وتبقى تخلص التقاعد ديالها، او تجي الاخت ديالها او الاخ ديالها ما عندهاش مشكل لانها خدمات 15 سنه فما فوق، والضمان الاجتماعي غادي يعطيها لا خوبيلاسيون كونتريبوتيفا. لهذا اخواتي اخواني، الناس اللي خدوا الوراق خدموا، عمروا الضمان الاجتماعي، عمروا لابيدا لابورال ديالكم، خدموا بطريقه قانونيه باش ما تطيحوش في هاد الاخطاء وتشدوا لا خوبيلاسيون كونتريبوتيفا. اللي بغى يكمل حياته هنا في اسبانيا يكملها، واللي بغى يرجع المغرب ويعيش تما يرجع دون مشاكل. احبكم، دمتم منين.